في فيديو النهاردة هنعمل تصميم نفذناه قبل كده بس هنعمله بحجم أكبر. هشتغل بخيط السلسلة، هنحتاج حوالي 450 جرام. الخيط ده سمكه 3 ملي وهنشتغل بإبرة 5 ملي. نعمل عقدة البداية و60 سلسلة. هيكون العرض 43 سنتي. ونعمل سلسلة واحدة لارتفاع السطر الأول. في السلسلة التانية نشتغل نص عمود. في السلسلة اللي بعدها نعمل سحب ونكرر نص عمود وسحب. لحد ما نكمل ال60 غرزة. آخر غرزة في السطر هتكون سحب. وعشان نبدأ السطر الجديد نعمل سلسلة واحدة بس. ونشتغل نص عمود في أول غرزة في الحلقتين. وبعدين سحب ونكرر. كل سطر يبدأ بنص عمود وينتهي بسحب. اشتغلت 33 سطر، كان ارتفاعهم 22 سنتي. السطر اللي هشتغله دلوقتي هو السطر ال34. أعمل أول 24 غرزة في السطر. نص عمود وسحب بنفس الطريقة. اشتغلت 24 غرزة. آخر غرزة كانت سحب. نتخطى غرزتين ونعمل نص عمود في التالتة. واشتغل 8 غرز. وبعد كده أفوت غرزتين وأعمل نص عمود في التالتة. وأكمل باقي السطر. وينتهي السطر بغرزة سحب.
كده عدد الغرز في السطر ده 56 لأننا نقصنا 4. نبدأ السطر ال35 ونشتغل أول 23 غرزة بس. آخر غرزة كانت نص عمود، نفوت غرزتين ونعمل سحب في التالتة ونشتغل 6 غرز. أفوت غرزتين وأعمل سحب في التالتة ونكمل لآخر السطر. كده عدد الغرز في السطر ده 52. سلسلة ونبدأ السطر ال36 ونشتغل 22 غرزة. آخر غرزة كانت سحب، أفوت غرزتين وأعمل نص عمود في التالتة ونشتغل 4 غرز. وبعدين أفوت غرزتين وأعمل نص عمود في التالتة وأكمل السطر. كده عدد الغرز في السطر 48. سلسلة وأبدأ السطر ال37 وأشتغل 21 غرزة. آخر غرزة كانت نص عمود، أفوت غرزتين وأعمل سحب في التالتة وأشتغل غرزتين بس. وأفوت غرزتين وأعمل سحب في التالتة وأكمل السطر. سلسلة وأبدأ السطر ال38
واشتغل 20 غرزة، وآخر غرزة كانت سحب. المفروض أتخطى 4 غرز المرة دي، بس عشان ما يكونش فيه فراغ فباشتغل نُص عمود فوق 5 غرز، بافوّت غرزتين وأدخل بالإبرة في التالتة وأسحب خيط، وبعدين أفوّت واحدة وأدخل في اللي بعدها وأسحب خيط وأطلع من الحلقات كلها. بكده إحنا نقّصنا 4 غرز، وأكمّل السطر. بعد السطر ده باقطع الخيط، بس باعمل حساب الخياطة. على الجهة التانية بنشبك الخيط ونكرر السطور 34 و35 و36 و37 و38. وعلى المقلوب هنبدأ الخياطة، بنخيط بالظبط غرزة مع غرزة في الحلقتين.
وعشان نعمل اليد نفوت جزء من الخيط ونعمل عقدة بداية و5 سلسلة. نعمل سحب في أول سلسلة ونكمل بغرزة سحب في الحلقة الخلفية. اشتغلتها بطول 30 سنتي. هخيطها في حلقات سهلة الفتح. وبالحلقات هنلم الجنبين بالشكل ده. اكتبوا لي رأيكم في التصميم وشكرا لمتابعتكم.